نختموا حلقتنا كيف ما العاده بفقره جمال ونمشيو عند اسماعيل بن سوده من ماركه فلوغاليا ونتعرفوا معاه على واحد لو سوان اللي غادي يمنحنا شعر صحي ولامع. اسماعيل اليوم جينا عندكم لو سونتر فلوغاليا باش نكتشفوا معكم واحد لو سوان ليسون جديد. شنو تقولنا عليه؟ Alors le soin lissant d'abord, c'est une solution à base de fibres de protéines. C'est un soin lissant, reconstructeur, qui est قاد الزغبه اذا كانت الزغبه مهرسه ولا مقطعه من التحت ولا les cheveux très endommagés avec les produits chimiques, chaleur. En même temps il sublime la couleur كيقاد اللون. اللون اذا كان عندنا مشكل ديال اللون ودايرين كولوراسيون ولا شي حاجه واخا كنديروا هذا لو ليساج ما كيمشيش لنا ما كيرجعش لنا اون كولور فاد كوم كيخرج في هذاك الليموني الي دو كونسيستانس بلو لو ليساج كوم vous allez voir sur l'application sur le modèle tout à l'heure. Vous allez voir un petit peu comment ça se passe et Inch'Allah vous allez être satisfait du résultat. بالنسبه لهذا لو سوان اسماعيل بشحال فيه من كومبوزون ولا شحال ديال لي برودوي فيه؟ فيه دابا هو pour le lissage c'est un seul produit c'est sans shampoing clarifiant بحال كنت شحال هذه واحد 3 ولا 4 كانوا غير لي ليساج avec des shampoings clarifiants كنحلوا لي زيكاي دو شوفو كنحطوا لو برودوي كنخليو لو طون دو بوز. هذا مختلف على الاخرين. هذا sans on passe pas par un shampoing كنمشيو كنحطوا l'application direct sur cheveux secs ou les cheveux légèrement mouillés. هو il traite le cheveu في le temps de pose ديالو كي دابا هو في le temps de pose كيقاد لك الزغبه كيعمرها وكيقادها وكيصوبها. من بعد كندوزو واحد لو بروسيدور اخر كنغسلوا الشعر تري ليجير نورمالمون بوسي با كنشفوا الشعر وكنديروا لا بلاك. دابا كنغسلوه وفي كنغسلوا الشعر كنديروا ان ليجي توشين ونديروا باساج او بلاك. Le procédé il change un petit peu par rapport au lissage précédent. En plus il est sans formol, sans produits chimiques et sans dérivés de formol. Donc كلشي يقدر يديروا البنات الصغار لي فام اونسانت كلشي يقدر يديروا البنات الصغار لي فام اونسانت لي فام كي اليت et les femmes qui ont une texture blonde, les femmes qui ont des cheveux très endommagés. Normalement avant les lissages pour les cheveux très endommagés ما كانش كيخرج لنا زوين. دابا نقدروا نديروا même pour les cheveux très endommagés les شعرها كيبدا يطيح aussi. المهم لو ليساج هذا فيبر دو بروتين avec فيه بزاف ديال المزايا وكاع داك لي بروبليم اللي كانوا في ليساج افون اللي كانوا اباز دو فورمول هذا ما فيهش. ميم لو شوفو ابري كومون يفيي من بعد فين كدير لو ليساج ومن بعد فين كيبدا كتمشي وكدوز به شهرين لا تيكستور كتنوض لك حيت نورمالمون فين كنديروا ان ليساج اباز دو فورمول شنو كيوقع للشعر؟ on appelle ça une racine folle بحال الشعر بحال كيتسطى كيبدا ينوض حرش من اللي كان لي جون كيقول لك او انا درت لو ليساج كان شعري خرج ليا زوين من بعد فين داز الوقت كيخرج لي حرش من اللي كان شي با كومبخي شعري ماشي هو هذا ما فيهش هذا المشكل. هذا واخا يكون درتي ان ليساج هكا دو فورمال هذا اليمين هذاك لو ميفي ديال المشاكل اللي كانوا كيديروا لو فورمال. وبالنسبه لليفي ديال هذا لو سوان شحال كيبقى؟ alors كيبقى de 3 à 5 mois selon la fréquence ديال لي شامبوان شحال كنوصلوا شعرنا في السيمانه ولي شامبوان كون يوتيليز شامبوان ماسك les sérums les soins. المهم tout dépend des cheveux tout dépend de la texture tout dépend il y a beaucoup de choses qui rentrent en considération على حسب كاين اللي كيبقى ليه 6 شهور كاين اللي كيبقى ليه شهر ونص tout dépend des cheveux. دونك نمشيو دابا نشوفوا لا ديمونستراسيون مع الموديل ديالنا ان شاء الله. اسماعيل كيف ما كنشوفوا هدايا شنو تقدر تقول لنا على شعرها قبل ما نشوفوا لابليكاسيون ديال لو سوان؟ alors شعرها il est légèrement ondulé très fin من لي بوين محروق بزاف كتستعمل بزاف ديال لا بلاك وديرها نتايا نضاي حرق لها شويه لي بوين. نتوما كما تشوفوا دابا لا باز اللي هنا من هنا ناتوريل من هنا كولوري غيتقاد لها هاد لا بارتي هادي اون سوان يعمر لها الزغبه وهنا يبقى لها ليسي دوني بريونس ليس. دونك من بعد غادي تخلص من هاد المشاكل كامله اللي في شعرها. المشاكل كامله اللي في شعرها تولي تغسل شعرها تولي لاغيت رطب زوين افي ناتوريل ماشي كيبان مصور كيبان ان افي ناتوريل وميم طون هاد لي فوغش هادو هاد لي بوينت ما غادي نشوف. اوكي نشوفوا لابليكاسيون. مرحبا.
فين درنا لابليكاسيون ديال 40 مينوت 40 دقيقه غادي سميتو نغنسيو لو برودوي نحيدو منه داك ليكسي ديالو pour avoir un effet, pour enlever tout ce qui est partie soin. D'abord, on va procéder au lissage. ومن بعد ما غادي نغسلوا الشعر شنو غادي نديروا؟ غادي نديروا un touching وغادي نديروا les plaques. اسماعيل كيف ما كنشوفوا كملنا لو سوان ديالنا وكيف ما كيظهر لنا الريزولتا واضحه لالا دابا كما كتشوفوا لا غاسين هي لي ليس سي ان افي ناتوريل كما كنقدروا كنشوفوا هذا سي سون بروشينغ تقدر ديروا البروشينغ اللي بغات واخا سي الفو بوكلي سي جو بو لو بوكلي كما كنشوفوا هنا كنسيست اون انسيستي سور لا غاسين اللي كانت عندها فريزي هي دابا هابطه لها غاد ناتوريل هما لي بوينت ولي فوق الحموريه اللي كان عندها ولا بلاك اللي كانت كدير ها دوك عمرها ما بقاش عندها دوك les petites fourches, comme on voit, ou la brillance, bien sûr. Je pense qu'elle est satisfaite, non? Merci.